السلام عليكم اخوتي، نعطيكم فيديو جديد. قبل ما نبداو هاد الفيديو ما تنساوش تضغط لايك اشترك في القناه وفعل الجرس باش يوصلك اي جديد ديالي في الدقيقه الاولى. المهم الكونسيبت ديال هاد الفيديو انني اليوم غنستعرض لكم الحساب ديالي في لعبه فري فاير. واول حاجه غندخل الخدمه باش نشوفوا السكينات اللي عندي وداكشي. عندي هاد ما كاملش هي بوحدو. كاينه هادي تاع الدياموند رويال اللي كانت في الماجيك كيوب. هادي كاينه تاع الدياموند رويال ماجيك كيوب. وكانت على ما اظن في الدياموند رويال لا هادي كانت شي حدث في الدياموند الماجيك كيوب. كاين هادي اللي باش تجينا فابور. كاين هادي دياموند رويال تاع راعي البقر. هادي ما عرفت سميتها. هذا تاع العيد ميلاد تاع كارينا. هذا قناع. كاين هذا تاع بابي نويل جولد رويال حدث. هذا جولد رويال. كاين هذا هاد اللبسة تاع الكاسكيطة. كاين هاد السكيلا برازيلي. كاين نادير ولا فابور. كاين هادي تاع الجولد رويال. كاين هاد الماسك اللي عطاو علينا. المهم اخوتي كاين هادشي راه ورينا دروكا شي والو تاع البوتات. هاد اللبسة تاع اينشتاين هولك تقولي نتوما. هادشي راه وريتو ليكم. كاين هادي هذا وريتو ليكم. كاين هادي الجولد رويال. هذا التلتيمات. وهذا عاوتاني تاع الجولد رويال. المهم عندي هاد الماسك اخوتي وهذا عادي. نجيو لهنا تريكوات. هادشي هادي ستارت هادي ما ستارتش لكم. هادي تاع اللي كانت بلاصه دكتور رانكي ديت تلعب رانكي تعطيهم ليك دوك التوكونات. المهم كاين هادي تاع راعي البقر حتى هي. هادي تاع ماكسيم. هادي واحد اللبسه ما عرفتش فين جيتينا في حدث على ما اظن. كاين هادي تاع النمر المقنع اللي يقولوا حتى هما ما عرفت سميتو. كاين هادي تاع السيزن تاع الجولد. كاين هاد اللبسه ما عنديش سروالها. هادي تاع الجولد حتى هي السيزن. هادي تاع هالك راه وريتها ليكم. هادي تاع بابا نويل تاع عيد تاع الثلج. كاين هادي حتى هي تاع الجولد. هادي راه تاع الجولد رويال حتى هي. هادي توصل الجولد توصل توصل جولد في الرانكيد. هادي تاع الجولد رويال. كاين هاد اللبسه. هادي تاع التلميذ راه ما يمكنليش نديرها كامله. كاين هادي راه وريتها ليكم. كاينه تاع السجين اللبسه البرازيليه. كاين هادي ما عنديش كامله هي ما عنديش كامله. كاين هادي تاع الفاير باس دياموند رويال كانت في الماكينه. جولد رويال هادشي تاع الفاير باس اليت باسات. كاين هادي الجولد رويال. ما كاينين هنا الجولد رويال توريتها ليكم. كاين هادشي تاع الفاير باس والبطاقات الحمرين توكن. والله باقي هادشي راه لبسات عاديين غير هادي وريت ليكم هادشي. المهم السراول نديرو وريتهم ليكم مع اللبسات تاعهم. وريتهم ليكم. كاين هاد السروال وهذا تاع داك التلميذ حتى هو. هادي راه مع ديك اللبسه. هذا تاع السجين. هذا البرازيلي ديامون الجولد. وهاد السروال هذا راه ما عنديش هذيك تاعو. المهم اخوتي ما باقي داكشي احذيه دروكا. كاين هذا راه مع لبستو هادو احذيه حتى هما. نتوما غتكونوا عارفين تاع هاد اللبسات تاع سبادري. هادو سبادري البيضاء الجوج هما زوينين وبالاخص هادي هاد عاوتاني زوينه. اغلب اليوتيوبرز تيلعبوا بها على ما انا هادشي صافي. هاد السبادري لبسات الكاملين راه ما عنديش بزاف. ندير هادي وهادي المستهلكات. عندي هاد الميرجيكيه وعندي واحد الحجره. هادي تاع الاكا. عندي هاد البطاقه الحمراء 16 2008. عندي هاد البطاقه التخفيض هكا. عندي هنا هادو 4. هادي 420 970 15. المهم عندي هادشي وصافي كاملو. نمشيو للشخصيات المهم نمشيو للشخصيات كاركتير. كاين عندي هاد الشخصيات وصافي.
هاهما صافي. هادشي كامل ما عنديش، حيت انا الدراري ما تنشوبيش بزاف، وشوبيت واحد المره 100 جوهره ومشيت شريت بها صنادق تاع داك الدب. شريت بها صنادق تاع الدب ما درت بها شي. نمشيو دروكا ناخدو كيلي نديرو السعرات حتى هو. المهم كاين هادشي صافي. هادشي ما هادشي تاع البنات ما تلبسوش انا بزاف. كاين هادو هادشي ما البنات ما تنجمعش انا اللبسات تاعهم بزاف. شي صافي هاهما ما تلبسش انا هاد اللبسات بزاف. شي علاش هادشي راه اللبسه المشتركه. ما خوتي هما حتى هادو السراول نبي نشوفهم. ماشي في ميتة تاع البنات تا يعني كدوز. كاين هادو. المهم دروكا نمشيو للمجموعة نشوفو السكينات داك الرقصات عندي هادي تاع فابور سلام. هاي عندي هادي وهادي تجي الضحكة. بركا ما عندي حقيبات الدار. عندي الجوكر عندي هادي شتينا فابور. حتى حاجة هنا ما بالفلوس كلشي فابور. هنا كلشي فابور اللي في اي حاجة شفتها دروكا في الكونت تاعي راه فابور ما فيها حتى حاجة بالفلوس. هادي بلي راح الركب عندي هادي المهم كلشي هادشي بلا ما نقول سميت تاع داكشي. شو كاين داكشي كان تيكون في احداث. هاد اللوت بوكس هو كان نادر وفي الاخر رجعوا مجاني يا خوتي. كاين هذا كاين بزاف من الله. شرايا الاسلحه هما المهمين كاع في الكونت كامل. الشعارات كاينين هذا وهذا اصلا والو. صورة السيدية كاين عندي هادو تاع الشخصيات وداكشي. الرايات هما لو كنمشيو للاسلحه ما تجا الاسلحه الام4 طبعا عندي هذا وهذا بجوج. هذا قصتو كان واحد الحدث انك كان هدف واحد الحدث تبدا تلعب تيعطوك صنادق يا اما تاع الاكا يا اما تاع هذا. وانا كنت لعبت وعطاوني هذا الصندوق تاع هذا فتحتو لقيتو دائم. الاكا ما عنديش سكينات اصلا ما تلعبش الاكا والاكا مجهده واخا بلا سكين. الام 14 كاين هادو عندي سكار هذا ماشي دائم. دروكا نيت كاين واحد الحدث هنا تتمشي ليه. المهم راه تتمشي لواحد الحدث تيبدا يعطوك بالجولد بالجولد تاعي تختار اسلحه اللي بيتي. السكار كاين هذا الكروزر كاين هذا تاع البويا. الفاماس كاين هذا صافي. دراغونوف كاين هذا اكس ام 8 كاين هاد جوج ام 60 ان 94. دابا نمشيو داك اس ام جي. كاين هاد اليو ام بي نعطيو لينا وهذا. انا كنفضل هاد الماركه كلشي هاد الاسلحه تعرض كلشي الاسلحه تعرض الماركه واعره ولكن ما عنديش كاملين ام بي 5 حتى هاد الماركه واعره اللي فيهم الريت اوف فاير معدل اطلاق النار مجهدين هادشي عندي صافي. هذه اس هاد الماركه حتى هي عاوتاني معدل اطلاق النار. حتى هاد الماركه هاد الصفرين وهادو مجهدين. ام بي 40 دروكا عندي ام بي 40 نجوم حتى هي 10 تسبيع اللي بقاو ليا. انا تلعب بزاف بهادي فيها مخزن الذخيره تلعب. انا هادي ما نحيت هادي يلا شديتها بالجولد حتى هي ب90. هادي عاوتاني مجهده لهاد الشوطات مزيانين. عندي الشوتغان هاد الشوتغان اللي شدا كلشي طوفان كلشي شدا مجانيه. كاين هادو سباس وهذا اللي مشهد. عندي هاد السنايبر هذا خوتي قصتو. دخلت واحد النهار الماكينه تاع الاسلحه وانا لقى عندي 44 بطاقه وسبيني. توكلت على الله وجاني وعاود جاني. انا ديك الساعه كملتهم كاملين. الكار عندي هاد الجوج صافي. مسدساتي هاد اللي كانت ديقل جا 18 صافي. هاد الجوج تاعي هذا. كاينه المقله كاينه هادي وهادي كاينه هاد الفاس هادي وهادي.
والقبضيات اللي مكيناش، قنابل القنابل عندي هادي وهادي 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 وكلشي هادشي. المهم اخوتي ها هو الثلجات عندي هاد جوج وصافي ولا نشر. ودروكا نشوفو هداك البروفايل فايل سجل احمل في التعريف زعما كاين. واخوتي ميني كلاس سكواد عندي 44 طلقة رأس وداكشي. المهم في مدى الحياة نشوفو سولو كاين انا تقليدي تفاصيل ما تلعبش كاع انا تقليدي، ما لعبتش كاع انا تقليدي. صنف مدى الحياة تفاصيل عندنا جوج كاد يمكن على ما هادوش كاد هادو. المهم حنا كلاس سكواد اللي تلعب انا بزاف واخا كاع ما تلعب فري فاير بمعدل الفوز 50%، طلقات رأس 83%، متوسط ضرر في المباراة 1095. كلاس سكواد المصنف كان عندي 52% طلقة بالرأس غير شوط زعما كاين متوسط ضرر. شوف هاد التعريف. المهم كاين انا في السيلفر وفي كلاس سكواد كاين في الجولد. هي في الجولد ها هو عمري 2009 هو الاي دي اللي بغى يلعب معايا اي دي. والرابطه هذا الرابطه انا عاد دخلوني لها وصافي. ما انا مثلا ما عجبتنيش هاد الرابطه بغيت نخرج منها دخلوني لها وصافي. الفايب باسات 121 112 100. هنا كنت نلعب العطله بديت كنت نلعب تنجمع جات القرايه ما بقيتش تلعب بزاف. شتو الدراري راه هبط 64 55 24 54 13 ما بقيتش تلعب بزاف. نرجع تاع تسجيل الدخول ويد اللي راك تيكون فيك داو 30 ولا تلعب بعض المرات صافي. بعض المرات انا هاد 55 اللي جمعت هاد 61 25 كنعرف تلاقينا في العطله تاع السيمانه هي اللي لعبت فيها وجمعت واخا كاع ما لعبت فيها بزاف حتى هي. المهم اخوتي كان هذا هو الفيديو. اللي عجبكم ما تنساوش تضغطوا زر لايك اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يجيكم اي تاعي في الدقيقه الاولى. وقولوا لي في لي كومونتير الالعاب اللي بغيتوني نجرب وكل شيء حيت هذا اول فيديو لي في القناه. ما عرفتش. المهم في اليوتيوب اي حاجه عجبت اي لعبه زعما كاين بغيتوها قولوا لي في لي كومونتير. وكان هذا هو الفيديو وباي.